السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير نتوما وليداتكم وجميع المسلمين. اليوم نهار جديد وفيديو جديد، ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم غنشارك معكم الزعلوك ديال الكوكوط او طنجره الضغط، الدنجال والقرعه الخضراء الصغيره، courgette. كيجي ساهل وكيجي لذيذ، بسرعة كيوجد. وهنا بسم الله على بركة الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنا عندي حبه كبيرة ديال الدنجال وعندي جوج ديال ال courgettes قطعتهم، وغادا ندير ليهم شوية ديال التوابل. هنا عندي قزبر ومعدنوس، عندي 3 الفصوص ديال الثومه كبار قطعتهم طروفه ما حكيتهمش. الدنجال راه كيجي تبارك الله زوين. كندير الدنجال مشوي، الزعلوك مشوي، ولكن هذا كيجي تا هو زوين ديال كوكوط بسرعة كيوجد. وهنا عندي مطيشه كانت عندي في المجمد قطعتها ودرتها تقريبا حساب جوج حبات ديال المطيشه. عندي الكمون والملح وشوية ديال البزار وشوية ديال قزبر يابس والملح تحميره، وندير شوية ديال الزيت وغادا نسد عليه. وهنا راه خلطت التوابل كاملين وغندير كاس ديال الماء، راه عاد كاس غير صغير، وغنسد عليه في كوكوط وغادا نقص على البوطه ونخليه حتى يطيب تقريبا على ربع ساعة كيطيب. هنا بعد ما طاب راه نتوما نشف، نقصوا البوطه بزاف، ديروا عافية مهيله. وهنا غادا بعد ما طاب غادا نمعكم مزيان. الا بغيتو تخليوه بحال هكاك، انا كيعجبني بحال هكا يكون ما بينيش الطروفه، كنورك عليه بمعلقه حتى كي يتخلط كامل. ولا بغيتو تخليوه طروفه بحال هكاك خليوه، راه كيجي لذيذ وكيجي زوين وبسرعة كيوجد، بالاخص لصحاب السكر ولا الكوليسترول. هذا ما فيش لا دهنيات لا والو، كندير غير نقيطه ديال الزيت، ولا قدرتو ما ديروش ماشي مشكل، كندير نقيطه ديال زيت العود او زيت البلدية. واللي تفرج الفيديو ديالي تفرج فيه حتى الاخر، الله يسهل عليكم والله ييسر اموركم. واش نتوما عندكم الصهد ولا غير حنا؟ الحمد لله والشكر لله على كل حال. وهنا غنقدموه بالصحة والراحة. تلاقاو ان شاء الله فيديو جديد ووصفه جديدة، والسلام عليكم وتبقاو على خير، والله يسهل عليكم والله ييسر اموركم والله يصلح وليداتكم يا رب العالمين.